يا صاحبي ودي معاك مخرف، مليان خاطري مليت غدير مطرف. عقل عطيب وما تجي غير اللي الراس تشيب، اللي توزنا ميزان مش قريب ويطلع عطيب معاه كي تتصرف. لا تراف قال لا عاد يجيك حبيب من حشن عمل روحه خويل مترف. يا ما فقدنا من رفيقي خيب كريم وجه يندى مو عطيب مدرف. يا صاحبي ودي معاك خرف، مليان خاطري مليت غدير مظرف. نريد حكاية تحيي جدار العقل حيل الغاية، ونجيب البعيد قريب في سهرية وتسمع جديد مع سهيري يشرف. أذيول العرب ما يعرفون عنايا وجملة سهاريهم العقل تقرف. لا نريتهم لا يقعدوا يا ليا ديما معاهم مع الخطان الشرف، ولا ينهضوك ولا فهم عينيا كيف النعاج الراك قالها كرف. يا صاحبي ودي معاك نخرف، مليان خاطري مليت غدير مطرف. قدير في مصلوبة بعيد من العرب كاتب عليه شبوبة، فوق من الطواري عذبته مكبوبة، مليان نين الجيل تا يتظرف. لا رود رايد عليه مركوبة ولا جه ورد بالقديحة غرف. من قل اللي ماسك حومته مهلوبة في وطن خالي ما عليه يتعرف. يا صاحبي ودي معاك نخرف، مليان خاطري مليت غدير مطرف. الريت سهيري في وطن منبوتة رتم وجديري، وتق العزيب معاه محاس حبيري في رقصيه المش حيط حجرف. ويقبع عليك الزول ما متواري طول النظر فوق الصراب محرف. ها ناك يقبع من عدل مشواري وتاخذ سهيري في جواب مزرف. يا صاحبي ودي معاك نخرف، مليان خاطري مليت غدير مطرف.